السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم اليوم بعرض جديد ان شاء الله بموقع مميز استراتيجي. طبعا جيناكم بعقار مؤلف من 300 متر، هو 317 بس خلينا بالفضاء 300 متر. بلدة عقربات، شمال عقربات بتصير بالجهة الشمالية. مؤلف من 3 غرف ومنتفعات، مع مساحة أرض على الطريق، على الشارع العام، تبعد عن الشارع العام ما فيها 10 امتار. طبعا بسعر 13,000 دولار، وبازار صغير على اعجاب، طابق اخضر جاهزة على الفراغة. ذكرنا لكم الموقع، واي شخص بيهتم بالعقار، اي شخص بده يبيع، اي شخص بده يشتري، يتواصل معنا. و100 اهلا وسهلا بالطيبين.